بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا وسهلا بكم البنات في فيديو جديد ونهار جديد. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وعافية. ما تنساوش البنات تشتركوا في القناة وليجام تاعكم ولي كومنتير. اليوم البنات راح نوريكم مشترياتي لمطبخي، يعني مشتريات صغيرة لكن بغيت نشاركها معكم. اول حاجه البنات شريتها كما راكم تشوفوا هي هذه السله. حجمها كبير شوي يعني متوسط، عجبتني بزاف وما قدرتش نجيب لما نجيبها. كذلك الشيء الثاني اللي شريته هو هذه السله الصغيره، هي كيف اختها لكن يختلفوا في الحجم وفي اللون، ويعني هما متعددين الاستعمالات، نقدروا نستعملوهم في شحال من حاجه، يعني ملاح بزاف في المطبخ كما راكم تشوفوا. الشيء الآخر البنات هو هذا الكوفر، شريت واحد من قبل ويعني شاركته معكم. هذا واحد آخر خليته سبيسيال يعني للمطبخ، نحطه في المطبخ تاعي. من المشتريات أيضا البنات هما هذو تاع البيض. هذه ترفد 10 حبات بيض، واختها كذلك ترفد 10 حبات. انا ما عنديش يعني في الثلاجة تاعي ما عنديش تاع البيض، على ذيك قررت اني نشريهم ويكونوا مبلعين، يعني كما راكم تشوفوا مليح بزاف، يعني حطهم في الثلاجة تاعي. الشيء اخر البنات هما هذه تاع لي بابي تاع الكوزينة كما راكم تشوفوا. وهذو البنات كامل باين يكون عندكم منهم. هذو تاع الحاجة السخونة، يعني نحطو عليهم براس يكون سخون، ولا براد، ولا كيكوط، ولا كسرونة، يعني ملاح بزاف هذو تاع يعني حاجة سخونة. ولونهم شباب، يعني عجبوني في زوج يكونوا في اللون الأخضر، شابين بزاف كما راكم تشوفوا. من مشتريات أيضا البنات اللي شريتهم هما هذو لي شوب، واحد ازرق يعني شباب، وواحد غوز يعني شابين بزاف. صراحة عجبوني، حجمهم كذلك مليح. شريت كذلك البنات هذو العبارات تاع الكاطو، هذه مزخرفة من سامبل، يعني فيها زوج استعمالات. هذه كذلك زوج في واحد، جهة فيها القلب وفيه جهة فيها الصدفة، هذو خاصين يعني بالحلويات كما راكم تشوفوا. كذلك البنات شريت هذو الاطفال تاعنا دائما ما نقدروش نشرو يعني لرواحنا ولا ما نشرو لهم، هذو لي بورتمونجي خاصين بالاولاد، نحطوا لهم فيهم ماكلتهم ولا صوالحهم ولا المكسرات تاعهم ولا الحلويات تاعهم، يعني الاطفال كان عندهم حوايج بزاف يعني في المطبخ ولا في اي مكان اخر. المهم البنات شريت صوالح بزاف، وهذو الحوايج يعني بسومة معقولة، الثمن تاعهم معقول جدا. هذا البابي البنات تاع الكوزينة حطيته في تاعو، شريته كذلك البارح. المهم البنات هذو المشتريات مازالوا ما كملتهمش معكم، مهم الثمن تاعهم معقول جدا. شريت البنات هذه القفة كما راكم تشوفوا، قفة صغيرة وشابة يعني مليحة بزاف، نحطوها في المطبخ. كذلك هذه السكرية البنات اللي شريتها هي تاع كل يوم، نحط فيها السكر يعني في المطبخ، هي يعني تاع كل يوم ماهيش هي تاع زجاج. عجبوني بزاف البنات هذو الحوايج، على بالي صغار لكن حبيت اني اشاركهم معكم، ان شاء الله يكونوا يعجبوكم وبداو تشروا ضروري لانه الاسعار جميلة جدا في متناول الجميع.